Before. After. مساء الخير على حضراتكم، اهلا بيكم في دافودل كلينيك. النهارده معانا نتيجه ممتازه الحمد لله. بعد مرور 8 اشهر على العمليه كان عندنا ضعف في الخط الامامي والمنطقه الاماميه كلها للشعر، وتراجع من الأجناب ومن المنتصف. تمت الزراعه باعلى كثافه ممكنه، واللاين اللي بنتكلم عليه دايما اللي ما يبانش ان احنا زارعين حاجه خالص. ممكن نعمل زوم ان كمان. الامور بتكون طبيعيه خالص. طبعا الشعر في المرحله ديت بيبقى واصل لطول حوالي 10 سنتي، مش اكتر من كده. بيفضل يطول معانا الى ان يشاء الله بقى، يعني زي الشعر الطبيعي. اهم حاجه في العمليه زي ما اتكلمنا كتير الديزاين بتاع الخط الامامي، الرسمه اللي بنعملها، اختيار الجرافتات او الوحدات البصيليه، كل واحده هتتحط فين، خصوصا الخط الامامي ليه سيلكشن معين. اهم حاجه ان انا لما اشوف حد زارع بعد 6 شهور ويمكن قبل كده كمان معرفش انه زارع. وانس ان حضرتك عملت العمليه وحد خد باله ان حضرتك زرعت، اذا العمليه كده غير ناجحه تماما. واحنا الحمد لله كل حالاتنا مفيش حد خالص بيعرف ان هم زارعين. الناس بتلاحظ تغير كبير في الشكل عموما، وبيواجهوا بقى يعني ايه تعليقات ان هو انت سنك صغر شويه، او شكلك بقى احسن، او شعرك تقل، من غير ما حد يعرف خالص ان هم زرعوا. ايفن لو حد شغال في المجال يعني بعض الناس بتقول لي جراحين تجميل كبار بيقابلوهم ما يعرفوش ان هم زرعوا. ودي اهم حاجه في العمليه. سعداء بمتابعتكم لينا، مستعدين نرد على اي استفسار. شكرا. ده دافودل كلينيك.